أهلا وسهلا. اليوم بدنا نعلمكم حرف ساكن ما تعرفوه بالعربي. هالحرف اسمه ب. شوفوا مثل بالأمثال التالية: pass، pest، post. إذا سمعتن الحرف الب ما يفرق كتير من الحرف الب بالعربي، بس الب ما تنلفظ قوية مثل بالعربي. لما هالحرف يجي بالنهاية الكلمة ينلفظ مثل الب بالعربي بالكلمة كتاب مثلا. dip، knapp، lob، ab. يعني بالبداية الكلمة نقدر نسمع اله بعد الحرف الب، بس اوعى الحرف ينكتب بلا اله، وبالأغلبية بالنهاية الكلمة ينكتب يا بال P أو double يعني PP، واللفظ ما يفرق كتير من اللفظ بالعربي. شوفوا وتعلموا. hab، Pech، Lupe، Mob، Pappe. شفتن صعوبة شي؟ مو صدق ولا؟ okay، bye bye وإلى دراسة القادمة.